السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا سيت نوفيل فيديو. الوغ لا فيديو ديال اليوم غادي تكون مثابه تتمه لي فيديو اللي سابقين ديال الدروس ديال الانجليزيه ديال ثانيه بكالوريا. وكيف ما سبق ليا درت معكم واحد لا فيديو كنت حطيت لكم فيها الانترو او لو سومير ديال السنه الدراسيه ديال ثاني بكالوريا بخصوص ماده الانجليزيه وشنو هما الدروس اللي غيكونوا عندكم. حطيت لكم ديجا واحد لو طابلو وحطيت لكم فيه كاع الدروس اللي غيكونوا. الوغ اليوم غادي نتكلم لكم فقط على الشق ديال الجرامير اللي تقريبا وكنظن انه هو اللي غادي نعطي اهميه كبيره. وغادي نتكلم لكم على الدروس اللي عندكم في الثانيه بكالوريا ولكن عندهم علاقه كاينين دروس اخرين عندهم علاقه بهاد الدروس اللي غتشوفوا في الثانيه بكالوريا واللي ديجا غتكونوا قريتوهم في الاولى باك اولا في ترون كومون. انا ما عرفتش صراحه المستوى ديال كل واحد فيكم، ولكن بما انه الاغلبيه ديالكم عندهم مشكل كبير مع الانجليزيه وسورتو الجرامير كيجيهم شويه صعيب. وكيف ما كنعرفوا ديجا داكشي اللي فات العام اللي داز انه الاغلبيه ماشي الاغلبيه المغرب كامل ما قراش الدوره الثانيه وكان عندكم واحد التفاوت في الدروس. كاين اللي ما قراهمش ودخل في هذا العام هذا وما دارش معاه الاستاذ مراجعه اولا داكشي اللي فات، وكاين اللي دار معاهم مراجعه لداكشي اللي داز وما قراوش. المهم باش نتفاداو حنا هاد التخربيق كامل، طولت بزاف في الهضره، انا غادي نحاول ما امكن ندير معكم الدروس اللي نورمالمون خصكم تكونوا شفتوهم في سيزيام وانتم مطالبين انكم مطالبين بدروس اخرى في الباك اللي عندها علاقه مع دوك الدروس اللي في السيزيام واللي ممكن تكونوا ما قريتيوهمش. كنتمنى تكون الفكره واضحه واخا الجمله طويله بزاف. المهم كاينين دروس اون ريلاسيون مع دروس اخرين ديال دوزيام اني بكالوريا. دروس ديال الاولى باك عندهم علاقه مع الدروس ديال الثانيه باك باش نتفاداو انكم ندوز لكم دروس ديال الثانيه بكالوريا وانتم ما شفتوش الدروس ديال الاولى بكالوريا. غادي ندير معكم واحد الغابيل للدروس ديال الاولى بكالوريا اللي هما قلالين تقريبا ماشي مكثرش بزاف. المهم الدروس ديال الجرامير كنهضر على ديال الجرامير فقط عندهم علاقه بداكشي ديال لا كونجيغيزون. غندوزو نشوفوهم هما الاولين ومن بعد ان شاء الله عاد غادي ندوزو للدروس ديال الثانيه بكالوريا والاستفاده تقدر تعم على الاقسام بجوج. يعني الا كنتي كتقرا في ثانيه بكالوريا غادي ينفعك، ولا كنتي كتقرا في اولى بكالوريا كذلك غينفعك ويقدر كاع ينفع حتى صحاب ترون كومون. الوغ انايا حطيت لكم فقط هنايا العناوين ديال الدروس اللي عندكم في الاولى باك وفي الثانيه بكالوريا وغادي نشوفوا اين هما اللي اون ريلاسيون مع الاخرين. الوغ بالنسبه لثانيه بكالوريا عندكم الباست بيرفكت سيمبل وعندكم الباست بيرفكت كونتينيوس وعندكم فيوتشر بيرفكت سيمبل وعندكم reported speech conditional tree passive voice phrasal verbs relative clauses modal past and present gerund and infinitive. وكيف ما شفتوا معايا gerund and infinitive ديجا خدمت معكم كذلك making and responding to request. ولكن هاد لي كور هادو ديال الثانيه بكالوريا وسورتو هاد الاولين هاد لي 3 بروميير عندكم معقدين شويه وعندهم علاقه بدروس اخرى خصكم نورمالمون تكونوا شفتوها في الاولى بكالوريا. وانا ما عرفتش واش شفتوهم ولا لا، واش داروا معكم الاساتذه ديالكم غابيل عليهم فاش دخلتوا في بدايه العام او لا مازال ما داروهمش معكم. باش نتفاداو هادشي كيف ما قلت لكم انا غادي نخدمهم معكم اللي هما هاد الدروس. كاين present simple وكاين present continuous يعني وكاين present perfect simple و present perfect continuous يعني الدروس ديال الحاضر او لا المضارع، الحاضر البسيط والحاضر المستمر والحاضر التام البسيط والحاضر التام المستمر. هادو ما غاديش تقراو في الثانيه بكالوريا ولكن عندكم عليهم هادوك الدروس الاولين اللي قلت لكم عندكم في الثانيه بكالوريا عندهم علاقه مع هادو. يعني ما يمكنش تفهم هادو الا ما فهمتيش هادو، سي بور سا غنخدم معك هادو عاد غادي ندوزو للاخرين. كذلك بالنسبه للماضي الباست سيمبل باست كونتينيوس بيرفكت سيمبل و البيرفكت كونتينيوس يعني الماضي البسيط والماضي المستمر، الماضي التام البسيط والماضي التام المستمر. يعني هنا
في هاد لابارتي هادي كنحبسوا الدروس ديال الاولى بكالوريا، وهنا فين كنبداو الدروس ديال ثانيه بكالوريا. هي فاش عندكم الباست بيرفكت سيمبل، ها هو past perfect simple والpast perfect continuous ها هو. يعني قبل ما نوصلوا حنا لهادو اللي عندكم هنا خاصنا نتطرقوا دابور لهادو اللي هنايا. عاد بالنسبه للمستقبل future simple, future continuous, future perfect simple and future perfect continuous. يعني هادو كاملهم عندكم في الثانيه بكالوريا، ولكن قبل خصنا نشوفوا الدروس ديال اولى بكالوريا اللي كي سون اون ريلاسيون افيك او. الوغ الا ما كانتش لا فيديو طويله، مازال دابا يلا وصلت 5 ديال الدقائق، غادي نخدم معكم لهذا، غادي نخدم معكم البريزنت سيمبل. بهذه الطريقه غادي نبدا معكم، يعني غنتونجاجاو في هذوك الدروس اللي قلت لكم ديجا، ومن موراها كل فيديو جاي ان شاء الله غادي نخدم معكم واحد من بين هذو الدروس ديال الاولى باك، عاد من بعد ندوزو للدروس الاخرى. الوغ اول درس غادي نبداو به ان شاء الله هو الدرس ديال البريزنت سيمبل. الوغ شنو هو البريزنت سيمبل وكيفاش غادي ندير نعرف انني خاصني ملي يكون عندي واحد سيغتان فراز، كيفاش غندير نعرف انه داك الفيرب اللي كاين فيها غادي يتصرف في بريزنت سيمبل اولا في حاجه اخرى. حيت في البكالوريا ما كيعطيوكمش، ما كيقولوش لكم في لا فراز او بيان في لا كيسيون صرف لي هذا الفيرب اونتر بارونتيز دون لو طون، مثلا كيسميو لك لو طون، لا ما كيعطيوكش سميه، كيقولوا لك صرفوا انطلاقا من داكشي اللي انت فهمتيه اولا في لو طون المناسب، في لو طون يعني في الوقت المناسب ديالو، وانت عليك انك تعرف ولا تقلع داك لو فيرب اونتر بارونتيز فاش من خصو يتصرف انطلاقا من هادشي اللي غادي نشوفو دابا ولا غنشوفو ان شاء الله من بعد. الوغ بالنسبه للبريزنت سيمبل كاينين بعض الشروط اولا بعض الادوات اللي الا شفناهم في لافراز كيبينوا لنا انه هاد لو فيرب اونتر بارونتيز غادي خصو يتصرف في البريزنت سيمبل. شنو هما هاد الادوات؟ هما هادو اللي كاتبه لكم دابا في لو طابلو. كاينه always، كاينه usually، sometimes، often، rarely، never، every day، every week، every month، every year، every morning، every اي حاجه فيما لقيتو every شي حاجه. المهم هادو كاملين تقدروا تلقاو شي حاجه اخرى الا بغيتو تقلبوا عليهم في جوجل كتبوا فقط adverbs of frequency، adverb of frequency وغادي يطلعوا لكم. المهم الا لقيتو شي وحده من هادو في لافراز غيخصكم تعرفوا ان هذاك الفيرب لي اونتر بارونتيز خاصو يتصرف في البريزنت سيمبل. هذا الشرط الاول. الشرط الثاني في لافراز خاص القاعده اللي غادي نعطيكم خاصها تطبق فقط على لي 3 برونون بيرسونيل اللي هما هي، شي و ات. يعني subject اللي هو هي وشي و ات هو اللي كياخذ لا مارك ديال البريزنت سيمبل اللي هو لو فيرب بلاس اس. يعني من غادي تعطيني اون فراز فيها ان فيرب اونتر بارونتيز وفي هذيك لا فراز كاينه عندي كلمه من هاد الكلمات ماشي سوقنا فين ما بتجي حنا ماشي الاشكال عندنا ماشي في البلاصه فين غتكون وحده من هاد الكلمات، تقدر تكون في الاول، تقدر تكون في الوسط، تقدر تكون في الاخر، ما عندنا حتى شي اشكال في هاد القضيه. المهم الوجود ديال وحده من هاد الكلمات بلس انه يكون عندك في لافراز يا اما هي يا اما شي يا اما ات. وفاش كنقول لك هي اولا شي ماشي ضروري تكون هي اولا شي، يقدر يكون في بلاصه هي احمد اولا محمد اولا كيف ما بتكون اسم ديال المذكر، ويقدر يكون في بلاصه الشي حليمه ولا فاطمه ولا اللي كان. المهم هي كترومبلاسي لنا المذكر والشي كترومبلاسي لنا المؤنث، يعني اسم ديال فتاه اولا اسم ديال فتى اولا بالاحرى هي اولا الشي. يعني هاد لي دوكا الا كان واحده من هاد الكلمات محطوطه في الفراز وكذلك عندنا وحده من هاد لي سابجكت اما هي يا اما شي يا اما ات اولا اسم كي يرومبلاسي لنا هي او شي اسم ديال العالم. لو فيرب اللي كيكون اونتر بارونتيز كيخصنا نضيفوا ليه الاس في الاخر ديالو. ناخذ اكزامبل باش تفهموا. الاكزامبل كيقول مثلا اول اكزامبل هنا عندي اي جو، هذا هو الفعل الفيرب اللي خصني نطبق عليه القاعده I go to the cinema every month. هنايا ملي غنشوف لا فراز اول حاجه غتثير الانتباه ديالي هي every month.
ها هي every month، ها هي كاينه عندنا ديجا حنا هنا، ها هي every month، يعني عندي an adverb of frequently في هاد لا phrase. يعني هاد الفراز ممكن انها تصرف في البريزنت سيمبل، ممكن ماشي سور، ممكن. نشوفوا القاعده او لا الشرط الثاني، حيت عندنا جوج شروط. الشرط الاول تحقق، الشرط الثاني اللي هو هي او لا شي او لا ات. غادي نجي لنا فراز ونشوف، ما عنديش هنا هي، ما عنديش شي، ما عنديش ات، عندي I، عندي انا I go. so واخا عندي every month I go غتبقى go هي go. علاش؟ حيت ما عنديش هي وما عنديش شي ما عنديش it، كاينه I و I ما كتخضعش لهاد القاعده ديال verb plus s. كنظن بلي الهضره ديالي واضحه جدا وما كاينش شي تعقيد اكثر من هذا. جو لي اونتر بارونتيز غتبقى جو كيف ما هي، ما غاديش نزيدو ليها اس بتاتا حيت سابقاها اي، و اي ما كتخضعش لهاد القاعده. ندوزو ليكزامبل الاخر باش تفهموا اكثر. احمد never eat fruits. احمد never eat fruits. الفيرب اونتر بارونتيز هو eat. غنشوف القاعده الاولى اللي هي وحده من هاد الشرط الاول اللي هو adverb of frequency اللي هو never. كاينه never يعني ممكن انه يكون present simple. الشرط الثاني مازال ما كملتش. الشرط الثاني واش كاينه هي ولا شي او لا it. ملي كنجي نشوف السابجيكت عندي في لافراز كنلقى عندي احمد، واحمد كيف ما قلت لكم ممكن يكون هي وممكن يكون اسم علم، اسم مذكر. عندي احمد كترومبلاسي ليا هي. سو هاد لافراز خاصها تخضع للقاعده ديال present simple اللي هي verb plus s. يعني eat غتولي eat avec s à la fin. هذه هي القاعده تو سامبلومون. عندي احمد كتعني ليا هي، وهي بلس هذاك النيفر اللي كاين في هاد لا ليست. سو الفيرب خصو يخضع للقاعده ديال verb plus s. Troisième exemple. Nora sometimes play tennis. Nora sometimes play tennis. هنايا عندي sometimes هي كاينه عندي من هاد العليست، يعني هو الشرط الاول محقق، والشرط الثاني اللي هو نورا. ونورا كيف ما قلت لكم ممكن نعوضوها بشي او لا شي، ممكن نعوضوها بنورا. يعني نورا هي اسم مؤنث، يعني هي الشي. كيف ما قلنا نورا كيف ما قلنا الشي، ما كاينش اشكال. يعني هاد لا فراز هذه حتى هي غادي تقبل القاعده ديال verb plus s وغتولي play avec s à la fin. وندوزو دابا لاخر اكزامبل اللي هو every day I do my homeworks. every day I do my homeworks. هنا عندنا الكلمه اللي كتخضع للشرط الاول باردون اللي هو l'adverbs اللي هو every day، وعندنا الشرط الثاني ما محققش اللي هو هي ولا شي ولا it. ما عندناش، عندنا هنا I. وكيف ما قلت لكم قبل I ما كتخضعش لهاد القاعده ديال present simple. so الفيرب do غيبقى هو وغادي نديرو do كيف ما هي، ما غاديش تبدل وما غنزيدو عليهاش s نهائيا. الوغ هادي هي هذا هو الدرس ديال present simple. ماشي هذا هو الدرس كامل، باقي واحد لابارتي اخرى ما صعيباش وما كبيراش بزاف، غادي ندوزو ليها tout à l'heure. alors القاعده الثانيه في present simple هي انه هي وشي و it اللي هما subject الا كان واحد منهم في لافراز الفيرب اللي ملي كيكون الفيرب entre parenthèses لا فان ديال هذاك لو فيرب الا كانت كتنتهي باكس او لا او او لا اس او لا 2 اس او لا اش يعني سي اش او لا اش الاخرى اللي هي اس اش، الفيرب كيخضع للقاعده ديال لاجوت ديال او اس على فان، ماشي اس فقط، كنزيدو ليه او اس. يعني القاعده الاولى كتقول انه هي ولا شي ولا ات الا كانت موراها ان فيرب اونتر بارونتيز كنزيدو ليه اس. والقاعده الثانيه كتقول انه هي او لا شي او لا ات الا كان موراها ان فيرب اونتر بارونتيز وهذاك لو فيرب في لا فان ديالو يا اما او يا اما اكس يا اما اس يا اما 2 اس يا اما اش يا اما هاد اش كنزيدو ليه او اس. هذه هي القاعده، وهذا هو الفرق بين القاعده الاولى والثانيه. الاول كنزيدو ليه اس والثاني كنزيدو ليه او اس الا كان في لا فان ديالو واحد من هاد لي لتر اللي هنايا. وبيان ايفيدامون الشرط الاول ديال هذا الشيء كامل هو انه يكون متوفر فيه ان ادفيرب من هاد الفيرب اللي هنايا. يعني un exemple pour bien comprendre. My mother
go to the market every week. My mother go to the market every week. أمي تذهب إلى السوق في كل أسبوع مثلا. الشرط الأول محقق اللي هو every week. every week كاين عندنا هنايا. الشرط الثاني my mother يعني أمي يعني she. ها هو عندنا she هنايا. alors عندي الفيرب entre parenthèses اللي هو go. و go ان فيرب اللي كينتهي ب او. و او من بين هادوك لي لتر اللي خاضعين للشرط الثاني اللي هو verb في لافان ديالو واحد من هادو غيولي فيه اس. alors go غادي تولي goes فقط. يعني قاعدة واضحة وباينة بزاف. go فيها او في الاخر يعني غادي خصني ندير ليها الفيرب في الاخر ديالو اس. ها هي كنزيدو ليه اس على فا كيولي لنا my mother goes to the market every week. ندوزو ليكزامبل الثاني my father teach in Casablanca every year. أبي يدرس في مدينة الدار البيضاء في كل سنة. teach c'est un verbe اللي هو يدرس كينتهي بأش. وأش كاين عندنا ديجا هنايا. هذا الشرط الأولاني. الشرط الثاني my father هو هي. الشرط الثالث every year ديجا كاين عندنا هنا في هاد لا ليست. يعني الشروط بثلاثة متحققين. alors الفيرب ديال teach غيولي teaches على فا اس. teach على فا غادي نزيدو اس كيف ما زدناه هنايا. ثالث اكزامبل والاخراني I watch TV every day. I watch TV every day. عندنا الشرط الاول اللي هو every day. عندنا watch في الاخر ديالها سي اش ولكن ما عندناش هي ما عندناش شي ما عندناش ات. عندنا I و I كيف ما قلت لكم ما كتخضعش لهاد الشروط. سو غيبقى الفيرب watch كيف ما هو ما غادي نزيدو ليه لا اس ولا اس. هذا هو الدرس عامه. الخلاصه ديالو كتقول انه البريزنت سيمبل الا بغينا نصرفوا واحد لو فيرب في البريزنت سيمبل كيخص يكون عندنا بعض الشروط. الشرط الاول يكون في هذيك لا فراز وحده من هاد الكلمات always, sometime, usually, often, rarely, never, every day, every week, every year, every morning, اللي بغيتو every month. وحده من هاد لا ليست. الا عندي هاد الشرط هذا كيخصني هذاك لو فيرب نصرفو في البريزنت سيمبل ولكن ماشي في اي سابجيكت. عندي هي وعندي شي وعندي ات. القاعده الاولى كتقول الا كانت هي ولا شي ولا ات كنصرف هذاك لو فيرب وكنزيد ليه اس على فا. والقاعده الثانيه كتقول انه الا كان عندي كذلك واحد من هادو وعندي فيرب هي او لا شي او لا ات وداك لو فيرب كينتهي يا اما ب او او لا اس او لا دوز اس او لا اس اش او لا سي اش كنزيد لهداك لو فيرب او عاد كنزيد ليه اس. هذه هي الخلاصه ديال البريزنت سيمبل. كنتمنى يكون الدرس مفهوم. طولت بزاف لا فيديو ولكن فيديو مهم بزاف ودرس هو كذلك مهم سهل جدا. يعني ما كاينش حاجه سهله من هذا الدرس. كنتمنى يكون كلشي مفهوم والدرس ينال الاعجاب ديالكم. الا كنتم موافقين الراي انني نكمل معكم في هذه الدروس اللي نورمالمون خصكم تكونوا قريتوها في 6 ما عرفتش واش دوزتوهم ولا لا نديروا لهم ان رابيل. خليوه لي في الكومونتير قولوا لي راكم موافقين. سينو خليو لي الكومونتير ديالكم سانسيرمون كيف ما بغيتو. غنخلي لكم الانستغرام باش تخليو لي فو ميساج الا عندكم شي حاجه بغيتو تقولوا لي في بريفي. abonnez-vous و فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجي اوسي لا فيديو باش تعم الفائده. تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.